جات لي سفرية سريعة للصين 3 أيام مع شركة فيفو، وقررت يكون اختبار حقيقي واستعمل معايا في السفرية دي الفيفو في 60 لايت، واستفيد من الكاميرا القوية اللي بتيجي في الموبايل، وكمان البطارية ال 6500 ملي أمبير اللي فيها تقنية البلو فولت اللي بتدي عمر أطول للبطارية. وخصوصا إن الشركة دايما بتقول إن الموبايل ده مخصص لكده، للسفريات والاستخدام التقيل. وفعلا في مطار القاهرة كانت بطارية الموبايل 94%. وطبعا كلنا في السفريات بنحب التصوير علشان الذكريات وعلشان نوثق كل لحظة، غير انك في الصين بالذات بتحتاج الموبايل كتير علشان تقدر تترجم او تعمل سيرش على اي مكان عاوز تروحه. اندهشت فعلا ان الموبايل كان اعتمادي، وقدرت اطلع منه صور ممتازة، والكاميرا ادتني اداء فعلا ما كنتش متوقعه من حيث الالوان وجودة التصوير والفيديو. واللي كان مبهر فعلا بالنسبة لي هي البطارية اللي ادتني أداء جبار، وقعدت معايا ال5 أيام بتوع السفرية كلهم. كنت مقرر ما اشحنهاش في ال5 أيام دول، ولكن شحنتها في النص 10 دقايق علشان زهقت إنها ما بتفضاش. وبالفعل الموبايل بطاريته ما فضيتش لحد ما رجعت مصر. وفعلا رغم ان الموبايل ده موبايل فئة متوسطة عليا، ولكن هتاخد تجربة هتحس فيها بإحساس الفلاج شيب. وفعلا لو عاوز موبايل اعتمادي، الفيفو في 60 لايت هيكون أكتر موبايل مناسب ليك.